ودخل خاطبها معاها، بني آدم وقور كده وشيك. أول ما ابتدينا بس نغير على جرح العملية، لقيت إنسان بيقع زي الخشبة، لدرجة إن ملحقتش بإيدي أمسكه قبل ما يقع. اللي حصل ده إيه؟ إغماء في ظرف ثانية ثانيتين. الإنسان شاف منظر الدم أو منظر جرح، أو شم ريحة حاجات مطهرة بتاعت الجروح. ابتدى يحصل عنده حاجة اسمها فازو فيجال أتاك، أو صدمة عصبية أثرت على الأوعية الدموية، إن الأوعية وسعت مرة واحدة، فالدم وقع في رجليه، اتقطع عن دماغه، فقد الوعي النو تايم في ثانية ولا حاجة. الحاجة دي طبعا الحمد لله ربنا سترها، ما وقعش كسر رقبته أو فتح دماغه أو عمل يعني مصيبة، حاجة ميجور يعني. لكن اللي عايز أقوله لك إن أنت لو مش متعود على ريحة مطهرات أو منظر دم أو منظر جروح، حاول إن أنت ما تتدخلش، ولو أنت موجود على الأقل تبقى قاعد ماسك نفسك، لأن الدكتور اللي شغال صعب إن هو يسيب اللي في إيده ويهتم بيك. موقف يعني ربنا ما يحطش حد فيه، أكيد هو ما كانش عارف ده، بس هو اتعلم الدرس بعد الموضوع ده.